جميع حلقات هذا المسلسل متوفرة على وياك مجانا وبجودة عالية. وهلأ يا جماعة إذا كنتوا كلياتكن جاهزين فخلونا نبلش بالمراسم. بترجاك ارجع ناديلا لمرت عمي، بركي بترضى تنزل. خلص مبينة ما بدها تجي لهون. مادفي، خالتي معها حق باللي قالته، ما بظن امي رح تنزل، وكمان خالتي هي هون الكبيرة. خلونا نبلش بالاحتفال وبعدين منشوفها لأمي. لوين راحت كانجا؟ بتمنى لك التوفيق والسعادة انت وزوجك يا بنتي. بتمنى لك التوفيق نيرو. معقول ما استنوني وبلشوا بالمراسم بدون ما أكون موجودة؟ ساجار وقف، لوين رايح انت؟ تعال تعال هون، لازم تسلم على ستك. تعال يا ابني، قرب، تعال. يلا تعال حبيبي. بتمنى لك التوفيق والسعادة.